جزاك الله خيرا أخي موسى على ما أفدت به إخوانك. وتكميلا للفائدة وتعليقا عليها، نقول بأن أكثر الناس ونحن منهم ننظر إلى هذه المناهي الشرعية وإلى هذه النصوص الخطيرة نظرة قاصرة جدا جدا جدا، وهذه النظرة هي سبب هلاكنا في كثير من القضايا. الواحد فينا لما يقرأ الآية أو الحديث ينصب لكل غادر لواء، مجرد ما يقرأ النص هذا ينطبع في ذهنه فلان وفلان من الناس، من أصحاب الغدر، لولا الغدر فيه صفة لازمة، فلان غادر خلاص معروف بالغدر. يعني ما يتفكرش نفسه الإنسان هو يقرأ، ما يتفكرش نفسه هل وقعت في الغدر، هل غدرت يوما، ما يتساءلش، وإنما يشوف شرار الخلق اللي معروفين بالغدر ويسأل الله العافية والسلامة. لكن كونه يخاف على نفسه من أن يقع في هذا الخلق المشين، هذه إلا من رحم الله، إلا الإنسان، إلا المؤمن اللي يخاف الله عز وجل وعرف حقيقة الدنيا وحقيقة يوم الحساب. هذا الإنسان مجرد ما يشوف النواهي هذه يعرضها على نفسه ويعرض نفسه عليها ويشوف ويحاسب نفسه حساب دقيق. الغدر يتبادر إلى ذهننا أن الغدر هو الطعن في الظهر، وربما الغيبة، وربما أخذ الكلام، وربما تأليب الناس وراء الظهر. هذا هو المتبادر إلى الذهن، لكن حقيقة على خلاف ذلك الغدر هو نقض العهد كما قال العلماء. شوفوا، رجعوا إلى تعريف الغدر لغة واصطلاحا، تفهموا بأنه أكثرنا ربما يقع في هذا الخلق وهو لا يدري. لما يكون عندك خوك وصاحبك، حتى لا أقول خوك في الله لأنه هذا شيء عظيم جدا، قل لك صاحبك وصديقك تربطك به علاقة صحبة، كما كان في العهد الجاهلي. الناس قبل ما يجي الإسلام كانوا يعرفوا شيء، كان قانون الصحبة. لما تربطك هذه العلاقة الوثيقة ثم تترك خوك يتمحن في الدنيا، لا تنصره ولا تتواصل معه ولا تدافع عنه ولا تواسيه، فهذا هو عين الغدر. يا إخوان، الشريعة لما يجي فيها نواهي، الأصل أنها معروفة، يعني ممقوتة عند البشرية. ما تلقاش، لأن حتى الكافر يمقت الغدر، ما تلقاش إنسان يمتدح الغدر. يعني لما تجي النواهي تؤكد هذا الشيء، يعني فيها معاني دقيقة، مش مجرد هذه المعاني اللي عرفت عند الناس وعند البشرية. فالغدر كما قلت أكثر الناس واقع فيه وهو لا يدري. جي يوم القيامة فتجد ألوية نصبت من أجل غدرتك بفلان وفلان وفلان، مش لواء واحد فقط. وأعظم وأشنع الغدر أنه يقع في حق الوالدين وفي حق أقاربك وجيرانك. كلما كان الإنسان وكلما كان المغدور أقرب إليك كلما عظم إثم هذا الغدر. الدنيا يا أخي الكريم مش كما تتصورها. الدنيا فيها قانون بشري، قانون البشرية وقانون العلاقات. أعظم من ذلك فيها الشريعة الإسلامية اللي بينت لك كيفاش تعيش مع الناس، لا سيما لتشترك معهم في هذا الدين العظيم وفي توحيد رب العالمين. موش فوضى، أجري على حياتك نوض صباح، أجري على مصالحك نرقد، ومين داك هكذا تلاقى مع ناسك ومعارفك واش راك لاباس، راك مليح وسلام. أبدا. إلى وقت قريب كنت من أفقر الناس ومن أحوجهم إلى الإعانة وإلى المواساة، وكانوا معك ناس وأقرب الناس إليك وكانوا مشاركينك في هذه الهموم. فتحت عليك الدنيا وكبرت وتزوجت وجبت دراري، نسيت كامل الناس اللي كانوا معك وواقفين معك. انت في نفسك الآن تظن أنه هذا ليس من الغدر؟ قل لي مانيش قاصد. أبدا، القصد ما عنده حتى علاقة في هذه المواضيع يا ناس. يوم القيامة لما تكتشف وتكشف لك أعمالك وسيئاتك التمة تقول يا ليتني يا ليتني. انتبهوا إلى هذه الأشياء وهذه المعاني الدقيقة. والأعظم من ذلك، وراني طولت، أنك أنت قرأت هذه النصوص، غيرك من لم يقرأها، فالحجة قائمة عليك أكثر وأكثر. انتبهوا لعلاقاتكم مع الناس، عندك واجبات تسأل عليها يوم القيامة. أحيانا المقاطعة والانقطاع يكون متبادل، لكن تكونك أولى بهذه الأخلاق وهذه المواقف الشريفة، وأنت تحوس وأنت تبحث. فكيف إذا كنت أنت في ساعة من أمرك ومرتاح وتعرف لإخوانك وتعرف لوالديك، نعاود ونرجع للوالدين ولإخوانك وأخواتك وجيرانك،
هذيك العجوزه اللي كبرت معاها وكانت تربيك، وربما الام تاعك كانت تخليك عند هذه المراه هذه جارتك، والان كبرت وراهي مريضه وراهي فاتت 80 سنه، وربما تعمات وراهي بالسكر ولا طونسيون، ما كاش اللي يوقف عليها. وانت الله يبارك، الله عز وجل فات عليك بسياره بعمل وبصحتك وراك تمشي وتجري، لا سيما اذا انتقلت ورحلت سنوات حتى تسمع فلان توفى، ولعلك حتى الجنازه ما تحضرهاش. اليس هذا من الغدر؟ والله المستعان. السلام عليكم.